السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا يعني قبل لا يهضروها غادي نقول لكم، يعني نعطوكم امر عندما نعاودوا نرجعوا لتحضيرات تاع كاس افريقيا اللي خرجنا بنقطة وال retard اللي داروه باش قعدنا حتى بقى نهار، يعني نهار الاحتفال، وبقى لنا تما هودنا الحد، ريحنا الاثنين ولعبنا بثلاثة، درنا 0-0. باش يكون على بالكم قعدوا يقارعوا، مكان لا محرز لا طيارة لا كورونا لا طبيب لا سيدي عباس. قضية تاع الشيك ما وصلش تاع 61 مليار، يعني قعدوا يقارعوا حتى وصل الشيك، حتى دخلوا الدراهم لل compte باش ركبوا في الطيارة وهودوا الكاميرون. هذه بالتالي باش نقولها لكم، هذو هما يعني باش جاو كما قال لك مومن ايت قاسي، جاو هذا قال لك اللي غرسوا فينا الوطنية 61 مليار خلاتهم يقارعوا، ما ركبوش في الطيارة وخلاتهم يقارعوا retard. هي normalement لا ربعه الخميس الجمعة السبت حتى الحد باش قل الصباح قلعوا وصلوا للكاميرون. هذه شوف قارعوا السبت والحد، السبت والخميس، لا ربعه خميس الجمعة السبت، معلومة راهي عندنا مؤكدة. قعدوا يقارعوا ال 61 مليار اللي نيغوساو عليها باش تدخل لل compte. الدولة الاتحادية الجزائرية لكرة القدم ما كانش عندهم الدراهم، ما كانش يقارعوا للدولة باش تعطيهم الخزينة العمومية. خرجوا لهم 61 مليار فارساوها لهم يعني باش قلعوا. هذه مثالي نعطيها لكم، ما قال لهم خلصونا باش نلعبوا، هذه هي. وما بغاوش الفضيحة ودائما داسين الفضيحة، بصح تستاهلوا نتوما كو هدرتوا الحقيقة باللي ها ما علاه ما بغاوش يهودوا للكاميرون. ها ولا ال retard تاع الكاميرون، ما كان لا محرز لا سيدي عباس. محرز كانت عنده طائره خاصة تاعو يهود بها direct الكاميرون. ما تجوش تقصروا علينا وما تجوش تقولوا لنا باللي هذو جاو يغرسوا فيكم الوطنية كما قالها لنا مومن ايت قاسي. بالتالي كاع خاطر علاه كلش ينفضح، غادي حاجة ما تقعدش، وهي قريب ان شاء الله بربي يهضروها لكم وتسمعوها من عند يعني صحفي اللي نتوما شاهد الصحفي الفلاني قصافه، الصحفي اللي يبغوه هذا العاهرات تاع اليوتيوب، واحد الصحفي يبغوه العاهرات تاع اليوتيوب. غادي تسمعوها بالتالي كاع خويا، غادي تسمعوا باللي لعابه، يعني قلت لك اللعابه الناس هذو باللعابه، بالناس اللي يتحكموا في اللعابه وما اللعابه وكاع complot واحد، كانوا complot واحد يا خويا. ما نقلعوش حتى نشوفوا في النوامر في les comptes تاعنا دخلوا الدراهم 61 مليار. حنا تفاهمنا على 61 مليار، mais كان مسيو زاتشي قدامنا يخرج عليه التصفيات من تلعبت. لعبنا مع زامبيا aller-retour، لعبنا مع زيمبابوي aller-retour، لعبنا مع بورتسوانا aller-retour، لعبنا 6 ماتش ب 61 مليار يعني. واللي سنياها كان مسنياها زاتشي، الدراهم ما كاش، الشاب دين عمارة ما كاش دراهم، رسلوا عطاوهم الدراهم اللي جابهم اللي دخلهم كيسموه دخلهم لل compte monsieur كيسموه مجيد بوقرة، هو اللي بسببه جبنا كأس العرب، جبناها يعني وداو منها، دخلت 90 مليار داو منها 61 مليار. هذه هي اخويا. قعدوا يقارعوا دخلوا لا دراهم دخلوا، قعدوا يقارعوا، قال لك حنا يروحوا يلعبوا ويديروا نتيجة ايجابية كبيرة، نوصلوا finale ونزيدوا نلعبوا شك finale مليها، نلعبوا partie المباراة الترتيبية ونلعبوا ال finale ندوها، ونزيدوا نلعبوا مع اللي مكلاسين ال dernier باش نجو، خاطر علاه دايين 61 مليار. عرفه جبتوا نقطة من 61 قلعتوا 6 وجبتوا 1 وجيتوا جايين. هذه هي. اما لا خطره اخرى برحمة الوالدين ما تدخلوناش. ما انا تعالي تاع انا تبان لي واحد كيقول لي الوطنية وتبان لي منا، تبان لي بلي يكذب عليا، وانسان هذا خداع، وانسان هذا يعني يحوس كيفاش يخدع، نحوس بيخدع، بيحشيها لي هكا، بيحشيها لي. انا ما نامنش بهذو الناس، هذو الناس تبان لي بلي خباثه. عرفت 61 مليار ما ركبوش في الطيارة، قال لك احنا رانا هنا درنا التحضير تاعنا هنايا، ارسلوا لنا دراهمنا نهودوا نلعبوا في الكاميرون. هذه هي تاع Coupe d'Afrique، باش يكون على بالكم. كاش اللي يجي يغلطكم، كاش اللي يجي يغلطكم، روح خدم على روحك، دبر على روحك يا خويا. كرة قدم يعني عندها 90 دقيقة، كرة قدم عندها 90 دقيقة، ما تجوش كل خطرة تفلو علينا حنايا. ها واحد ما بغاش يجي، واحد سمح في اموال الخليجية، واحد سمح في اموال منا، واحد سمح في اموال امريكية، واحد سمح في اموال كندية، واحد سمح في اموال روسية، وجاي يلعب لك هنايا، وانتم تنساو الخير وتنساو الخير. انا ما ننساش بنادم اللي يعطيني كسرة ويعطيني نشرب الماء، لو كان الماء، وما ننساش خيره، ما نكروش خيره. بصح انا في كرة القدم يعني ما امام وراه يخلص، امام تقلع له الشهريه، ما يجيش يقوم بك الصلاه. حاجة مليحة الصلاه، يصليها في دارو، يقول لك انا مانيش نخلص نروح ندير الجامع، خطره يروح خطره ما يروحش. الامام وقربوا له، داروا له السكنة في الجامع، ما يتعبش، والخلصه كاينه، والماء باطل، والهواء باطل، تريسينتي باطل، الماء باطل، كلش باطل، الركبة باطل، كلش. من الدار يخرج للجامع direct. جايين حنايا بيتراخروا علينا حنايا دروك، مالكم؟ إيه بزاف صوالح، انا نقول ندخلوا بزاف صوالح. قال لك عطيت 61 مليار، هادو راهم يصفقوا بالخساره، يصفقوا الربح، يصفقوا النيل، يصفقوا، هم قابلين. ايا شحال تعقلوا شحال دار الطعام في جونفي؟ راكم عاقلين؟ مش راكم الشهر تاع جونفي، هذيك شهرين، هذيك janvier février، راكم عاقلين اليوم؟ مش راكم عاقلين؟ الطعام ولا يدير 25 الف الكيلو، ال flan ولا يدير 30 الف، 25 غرام ولا يدير 30 الف، ال flan في رمضان دار 30 الف. شوف مليحة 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 كيما هكا. وان شاء الله بربي هذه qualification تنزانيا مع اوغندا مع النيجر، ان شاء الله بربي يدوموندو 100 مليار qualification برك 100 مليار. خاطش علاه؟ راهي عندهم السوناطراك ال tuyau direct، راه يفوت يدخل عندهم ويطلع الخزينة العموميه، تيفوت يفرغ عندهم ال tuyau، يفرغ عندهم ومن بعد يطلع الخزينة العموميه. بعد يقول لك ما تهدرش تكره l'équipe nationale. ما نكرهش l'équipe nationale، كره انا الناس خباثه، انا الناس خباثه. واه ناس ما بغاوش يهودوا الكاميرون، تحداهم، خير فيهم، ما بغاوش يهودوا الكاميرون على جال 61 مليار، ما فيرساو لهمش، تا فيرساو لهم قاعدوا يقارعوا، قال لك احنا ما نهودوش كامل، ما نلعبوش، وخافوا من الفضيحه. normalement خاطر علاه؟ كانوا في ذيك النتائج الديكتاتوريه، باللي حنايا الجزائر كون ما تعطوناش ما نروحوش ونوضوا لكم مشاكل مع الشعب. ادي عطية، قال له عشينا خارجين بنقطه، مكلاسين 21 في ال Coupe d'Afrique، مكلاسين 21، وحنايا Coupe du monde كلاسينا 16 في ال monde، 16 في الدوره، كلاسينا 16، كاين 32 équipes، كلاسينا 16 في ال monde في الدوره، وحنايا Coupe d'Afrique فيها 24 فريق كلاسينا 21. العب العب خويا، العب العب، العبوا العبوا، عندكم الحق، ديروا واش بغيتوا، راهي عندكم، حكموا فيها. وحنا على بالنا ناس اللي وخروا الحاج محمد راوراوة، احنا على بالنا يحافظوا، حطوا المصالح تاعهم. ناس اللي حاربوا الحاج باش ما يجيش حطوا المصالح تاعهم فوق الجزائر، باش يكون على بالكم، حطوا المصالح فوق الجزائر. هنايا الناس كاين يدو في الاراضي ويدو، كاين اللي دا، كاين اللي تاع بيرتوتا، كنت تعرفوا شكون اللي داها. مسيو، انا نقول لك بالبركة عليك monsieur زاتشي، بصح ماهيش تاعك 100%، على بالي ماهيش تاعك. انت داخل غير بالك بنص اسم، داخل بالحروف. انت داخل في هذه 4 هكتارات تاع بيرتوتا، داخل بالحروف، على بالي باللي داخل بالحروف. الله غالب، انت الله غالب عليك، لازم دير كيما هكا، خاطرش الضحية واحد والجريمه مشتركين فيها انتوما زوج. ضحية واحدة والجريمه مشتركين فيها زوج. هذه هي من التالي، ما تجوش تهبلونا. يعني نتايا مؤمن برحمة الوالدين، هذيك تاع هذو غرسوا فيكم الوطنية برحمة الوالدين، ما خاصنا حتى واحد يعطينا الدروس في الوطنية. عطينا لنا غارسينا فيها والدينا وكنا نقراو كلش. هذه هي، ما كاش واحد يجي يقول لك ام غارسين فيكم الغارس فيها الوطنية. انا ارض انا تغرس فيها الوطنية ولا ماشي؟ كاش اللي ما كاش اللي هذه الهضرة غير نساوها، نقولها لكم.